اول حاجه كنشكركم على المواكبه ديال هذا الحدث اللي هو المهرجان ديال الشعيق اللي كيكون كل سنه. كما كتشوفوا المهرجان غادي في واحد التنظيم اللي هو مزيان. الاسم ديالي اسماعيل حسيكو، الصفه ديالي منظم مع هذه المجموعه هذه مع الاخوان اللي سبقوا، كاين مراد، هشام، بدون ذكر الاسماء. هذا المهرجان هذا كيكون كل سنه كما قلنا، كنحاولوا ننشطوا مع الوليدات، ننشطوا مع العائلات اللي تعرفونا والناس اللي تيبغيونا واللي تيبغوا هذه العاده هذه. هذا المهرجان هذا اللي ولفناه وولفوا هاد الناس اللي معنا، كما تتشوفوا الناس اللي مواكبانا بكثافه، امهات، اباء، اطفال، يعني كل شيء كيحب هذه العاده هذه. وهذه العاده هذه الحمد لله غادي تستمر، وتنشكروا الناس اللي واقفين معنا والناس اللي طاقوا فينا. بالنسبه للباس اخويا اللي هو انا عباره عن جلابه، وكل واحد كيفاش تيتميز، كل واحد كيفاش تيبدع في هذه اللبسه ديالو. جلابه هي اساسيه وضروريه انها تكون لابسه. بالنسبه للسبوع راه كما كتعرفوا خاص يكون سبع ضروري ومعزه ضروري. هاد السبع والمعزه ضروري خصهم يكونوا في الكاره، اللي هما اللي كيحافظوا على التنظيم ديال المجموعه اللي في الكاره. كما كتلاحظوا الناس اللي كيلبسوا اللباس النسائي اللي هما عباره كما كنسموا حنا عزونات، كيكونوا واقفين باش يشطحوا على الانغام ديال الغطاء اللي تنجيبوا حنايا، باش تعطينا واحد النظره زوينه وواحد الشوفه وواحد الرونق لهذا المهرجان هذا. من طبيعه الحال هذا المهرجان غادي يستمر، لان حنا لقينا والدينا وجدودنا تيلعبوا هذا المهرجان هذا، حنا تنحافظوا على هذه التراث هذه باش نقدموها ان شاء الله لوليدات اخرين اللي غادي يجوا ان شاء الله من المستقبل، باش هذه التراث هذه تستمر ان شاء الله. وشكرا اخويا. والتقاليد ديما تتكون من العام لعام، ما تقدروش تقطعوها، هذه من حلينا عينينا وحنا لقيناها هنايا وشدينا عليها، شدينا على والدينا الله يرحمهم كانوا بقينا تيديروا هذه القناه هذه، تيديروا هذه العاده هذه، تيديروا وبقينا شادين عليهم وبقينا غاديين معاهم بهذه الحاله هذه، والحمد لله الاجواء سلميه وكل شيء. وتنشكروا السيد الرئيس والسيد القائد واحد السيد ابراهيم، انا سير الحمد لله تكونوا مزيانين، التراث مزيانه وحتى حاجه ما تتكون فيها لا صداع ولا مشاكل ولا ما عندنا لا سكيريه لا والو، هذاك الشيء تيدوز سلمي، تيدوز زوين، وتيدوز الحمد لله، والحمد لله تنتمناو من الله تدوز طرح بسلام.